وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بدت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. نبدي الجمال على غصون بهائكم، ليفوح عطر الورد والريحان. أمجاد قد أبدت جمالا خافقا، صنعت قلائد من جمال هاني. ومجدات بنت القصيري قد سارت بالنور في اللنحاء والأركان. ولأجل أشواق الحور الطيفة، produsen madu dan herbal berkualitas.